الموقع الرسمي لفضيلة الشيخ وليد بن راشد السعيدان حفظه الله يقدم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول: هل يجوز مشاهدة الحيوانات عند الجماع وتحرك الشهوة عند النظر إليها؟ الحمد لله. المتقرر عند العلماء رحمهم الله تعالى أن التكاليف الشرعية مرتفعة عن الحيوانات، ومن جملة التكاليف الشرعية ستر العورة، فستر العورة حكم إنما يخص به المكلفون من الإنس والجن، فلا يجوز للإنسي أن يكشف شيئا من عورته ذكرا كان أو أنثى، ولا يجوز للجني كذلك أن يكشف شيئا من عورته ذكرا كان أو أنثى. وأما الحيوانات فلا تدخل في هذا الحكم التكليفي لأنها خارجة عن دائرة التكليف كما بينت في الأصل السابق، فلا تكليف على البهائم، فالبهائم لا تدخل في حيز التكليف مطلقا. وبناء على ذلك فلا حرج على الإنسان أن يرى الجماع بين الحيوانات إذا لم يكن ذلك مفض إلى ثوران شهوته واستفراغها فيما لا يجوز، لأن المتقرر عند العلماء أن ما لا يتم ترك الحرام إلا بتركه فتركه واجب، ولأن الوسائل لها أحكام المقاصد. فإذا كان الذي يرى هذه الأمور فيما بين الحيوانات له مقصود صحيح في هذه الرؤية فإنه لا حرج عليه في ذلك، كمعاونة الفحل على جماعه، فإن بعض الفحول قد لا تستطيع الجماع إلا بالمعاونة. وأما إذا كان من باب الفرجة والاطلاع فإننا وإن قلنا لا بأس به، إلا أنه إذا أفضى إلى ما لا تحمد عقباه من ثوران الشهوة فإنه يكون في ذلك ممنوعا سدا لذريعة الوقوع في الفساد، والله أعلم.